صباح الخير اخوان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف ديما فيديو جديد على اخر اخبار ديال الرجاء. اخوان ما عرفتش الصراحة واش حتى نتوما كتلاحظوا هاد القضية ولا لا. المشكل ديال ان الرجاء فين كتبغي شي لاعب في البطوله، كاينين بعض الفرق اللي ما كتبغيش تبيع الرجاء. بزاف ديال الفرق ما تيبغيوش يبيعوا الرجاء، وهما فين كيبغيو شي لاعب الرجاء كتبيع لهم وبثمن رخيص. بحال مثلا اسفي في بني يشو كانوا طلبوا من الرجاء شي 400 ولا 500 مليون، في الاخر تباع واحد 100، المهم نقولوا تقريبا واحد 200 مليون باش مشى الوداد. الفتح تتبغي عندها شي لعاب تتقول لك لا، فاش تجي شي فرقه اخرى كتبيع. نعطيكم مثال عاوتاني في النهيري، باعوه الوداد في ال top ديالو، وزيد وزيد وزيد. ما عرفتش انا الادارة ديالنا علاش تبقى تتعامل مع الفرق الاخرى، فين تتبغي شي لاعب كتبيعوا له بلا مشكل، وما كيبغيوش يبيعوا لينا ما نبيعش لهم انايا، ما نبيعوش. علاش نبيعوا لهم؟ والنهار كنبغينا عندهم شي لعاب ما يبغيوش يبيعوا ليا. يعني هاد المشكل خصوصا مع الفتح من 2013، يعني اخر لاعب كنتي جبتي من عندهم ديك الساعة بدر كاشاني لا عقلتو عليه، من وراها ما بقاو تيبغيو يبيعوا لك حتى شي لاعب، وتيبيعوا الفرق الاخرى. شحال من لاعب في البطولة مشى من الفتح وانت ما كيبغوش يبيعوا لك. حاليا مهدي موهوب عنده عرض رسمي من الرجاء، هو جاوب بودريقه وقابل بالعرض وباغي يجي الرجاء، وكما تنقولوا في اللغة ديالنا دير الطيارة الفرقة ديالو باغي يجي يلعب في الرجاء. الفتح ما بغاتش، يعني déjà البارح كان الرد سريع ديال الرفض، واللاعب بقى مورك على فرقته، عاود ثاني بودريقه صيفط العرض. دابا باش جاوبوا بودريقه قالوا لي كاع عنده عرض من بيراميدز في مصر، اذا ما تفاهمناش معاهم راه نشوفوا معاكم نتوما. والدري باغي يجي يلعب في الرجاء، عارف الرجاء العام الجاي عندها البطولة كاس العرش، ولكن هو تيقول الفريق ديالو يعني المقربين من مهدي موهوب تيقول راه داير لهم حاله وباغي يجي الرجاء. والفتح هي عاوتاني دير الرجاء على صف الرويضه. ما فهمتش انا علاش مازال كنتعاملوا مع فرق في البطولة ما تيبغوش يبيعوا لنا، حنا كنبيعوا لهم وبثمن رخيص. النهار اللي كتبغي انت عندهم شي لعاب تيديروا لك حاله، والله ما تشموا من عندهم، واخا تبقى تعطيهم مليار ما يبغيوش يبيعوا لك. الفتحة واحد الوقيته راه كانت الرجاء بغات واحد المليون راه مشات ليا سميتو، ما عرفت شحال عطاوهم، والثمن ديالو ماشي هذاك الثمن وما بغاتش تبيعوا الرجاء، وفي الاخر مشى لفرقة اخرى بثمن رخيص. اخوان هادشي اللي كاين حاليا في الموضوع ديال مهدي موهوب. الصراحة كما قلت لكم اللاعب باغي يجي الرجاء، مرك على فرقته باش يتفاهموا مع الرجاء. فرقته قالت لك لا ما تفاهمناش مع بيراميدز، هذيك الساعة نتفاهموا مع الرجاء. ان شاء الله الاخوان يكون خير. هذا هو الجديد اللي كاين حاليا هذا الصباح. نتمنوا ان شاء الله تكون مازال شي اخبار اخرى باش نحطوها لكم، وشكرا الاخوان.